عسلامة ومرحبا بك. ظهر لي وقيت مع بعضنا باش نحلوا طرح ال Club ومازمبي، واحد من الاطراح اللي الجمعة اللي فات بالرسمي كابوس، باللغة العربية كابوس كابوس بالرسمي، ثانية بلاش راهم يوجعوا القلب. طرح هذا قلنا revanche، توانسة الكل واقفين مع ال Club Africain، قالوا revanche ال Club باش لازم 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 ترد الفعل، مش هكاك طرح يمشي. على خاطر نهارتها نجم نقولوا جوارت ما كانوش في الهرب، لكن طرح اليوم في رادس باللي يصير لازم ال Club توري وجه اخر جملة واحده. هذا الكل باش نحكيو عليه في الفيديو نتاع اليوم. بعد ما تنحت العقوبة على الاسماعيلي ورجع الامل جوارة ال Club اكثر باش يترشحوا، تربح في رادس contre مازيمبي راهو يعاونك برشا ويرجعك في compétition اكثر، حتى نيون ينجم يعاونك لازم، لكن باش تبقى تستنى للطرح الجايين. اما ربح راهو يعاونك على الاخر من الاخر، entraîneur جديد ومشروع جديد، برشا حاجات جدد وتشكيله جديده. زفونكا برجولية هبط لي ملاعبي اللي وين كان مخبي، مش اللي وين كان مخبي كل وسط، راهو بالرسمي، راهو باللي باش نوصف لكم homme du match في côté ال Club. طرح اليوم homme du match، طرح مش عالمي بركة اكثر من لازم. وين كان مخبيش بالليل الملاعب هذايا، الراجل يحارب. ناكد لكم برشا جوارات كي كانوا حاضرين physiquement راهي ال Club راهي خرجت رابحه. تروح اليوم nul، راهي مشكلة كل جوارات ما مش حاضرين physiquement. l'attaquant جيت على ال Club ريناك كيفاش مش حاضر physiquement، الخفيفي كيف كيف، مشيلي كيف كيف، برشا جوارات اللي ما مش حاضرين physiquement ريناهم من التعب رجع عليهم. ما تنجمش في ليلة ونهار ملاعب بارك شهرين واربع شهور ما يكورش تهبطوا في طرح كيما مازال طرح كبير. مشيلي ابدعني الملاعب هذاك يحارب في الوسط، تحطش معاه ترى شكون يحارب à part ملاعبي برك ساسراكو على وزن توروغو، تحرك صحيح عمل حاجات باهين، لكن فايدة نتاعو قدام ال cage وين ما حاسيش بيك باش تعمل كل شيء. حط لي كرة في الشبكة، فرح جمهور ال Club، هذيك الحاجة المطلوبة اللي الناس كل لجمهور ال Club خاصة طالبينها انك باش تعمل. زكريا العبيدي، دانا نحكيو على هبوط زكريا العبيدي، برشا جوارات قاعدة تتمشى sur terrain ما عيناش باش تكور moralement جملة ضايعة فيها. ولينا ملاعبية اللي ياسر يحبوا روحهم في كور وياسر égoïstes برشا كور، ماذا بهم هما يعملوا كل شيء وما يعملوا الزيت، على غرار غازي العيادي سي عمل طرح باهي، لكن في برشا كور برشا كور اللي برشا عباد لاحظوها انه من ناحية deuxième balle مش ديما ياخذها، من ناحية فما كور ما يراش يفك فيهم، من ناحية يجي كورة في الهواء باش على الطاير في عوض يعطي passe ولا يسيب ملاعبي اخر لازم يشوط. فما كور لازم تعرف كيفاش تتصرف فيهم، مش تخلي روحك l'ambition تهزك هكاكا تجرب وتقول برا ما يسالش، لازم تعرف كيفاش تتصرف على خاطر الفرصة بحسابها والوقت قاعد يمشي وال Club ضيعت برشا وقت في الكورة هذوما، واللي مازال ماذا بها تخرج ب nul خاطر nul يساعدها برشا ويفرحها. défense Club كان حاضر، باللي يكون défense Club كان حاضر بالرسمي par rapport الطرح اللي فات، راهو هذا يتسمى طرح 90 درجه تقلبت بيه ال Club، فرق كبير بين الطرح اللي فات طرح اليوم. صحيح فما برشا غيابات على غياب دراجي الشماخي برشا سامي ما كوروش الذوادي، لكن ال Club وجه اخر جملة واحدة، حاجة اللي ضرتها الوحيدة اللي برشا جوارات ما كانوش حاضرين physiquement بحكم مع شياب بالليلي ما خذوش فرصتهم وباركين عندهم قداش من شهر، و à part هذاك مع زفون كانوا normalement برشا حاجات باش تصلح، خاصة الوسط اللي فما كور غالطين وباسات غالطين 16 غالطين، معناها كور ساهلين تصعب فيها بالفارغ. surtout لازم جوارة ال Club يكونوا اكثر عندهم ثقة في رواحهم، مانيش نحكي كجرينتا وككل شيء، لكن كيما centrage لازم précision تاع centrage لازم تكون خير، خاطر فما كور ضيعتهم ما نجموش نقول بهامه، لكن حرام حرام كور كانوا ينجموا يجيبوا يقلبوا الطرح ولا يعملوا حاجة باهيه، ضيعت ياسر قدام ال cage. نمشي معاكم، ضيعت ياسر Club قدام ال cage خاصة première mi-temps، فما كورة نتاع بونت باش نكونوا واضحين وباش يكون كلامي واضح. صحيح nul وين كنا وين صبحنا فرق كبير، لكن nul ما يرضيش جمهور ال Club. فما صحيح نعاود نقول صحيح خير من قبل، لكن جمهور ال Club جاي يدز دقيقة 90 ماذا بيها على ربح، حاجته بربح، حاجته خويا بك ال revanche، مش يجيو غادي يتمنكوا على ال Club، يجيو الرادس يشوفوا حاجة أخرى، جحيم l'enfer من الآخر. رادس هكاك لازم يكون. à part هذاك لازم الإدارة تخرج تصرح جمهور ال projet اللي تحب تخدم عليه، اللي تحب تبنيه. موش هكاكا في المهموت. لازم تخرج تحكي بالضبط شنيا باش تعمل في المستقبل. صحيح خير من بلاش، nul خير من بلاش. مازالت club في المسابقه، مازالت ال club مضمنه انها تنجم تترشح. نعرفوش على الكوره، تنجم تعكس مع مازيمبي، تنجم تعكس ما نعرفش مع اي جمعيه، وتنجم تستعملها في برشا جمعيات ما عطيناش فيهم باش يترشحوا، لكن ترشحوا، خاصة في ال Champions League عام السنه. انت توتنهام ما تصورناهاش باش ترشح، لكن ترشحت، خرجت الانتر من اللعب، طيحت الانتر اللي كانت بالرسمي عملت début عالمي، تلقى روحها في ال Europa League. معناتها ما تعرفش عليها الكره جملة واحده. صحيح entraîneur ما عندوش برشا مليارين ال club، لكن مستقبل يبشر بخير، خاطر رينا جمعية اخرى جملة واحده، رينا esprit جملة واحدة اخر، رينا عباد واقفة مع بعضها، عباد دز مع بعضها، par rapport الطرح اللي فاتوا، اللي joueur شد كورة يتريبل، اللي joueur يحب روحه ياسر، واللي joueur يكور على زي راسه. هذه الحاجة قاعدة تتنحى وقاعدة ماشية في الباهي. عباد بدات تتوحد وبدات ماذا بها تخرج ال club بالمشكلة والازمة اللي هي فيها، ماذا بها تفرح الجمهور اللي يستحق ما خير. côté à part هذاك ما عندي ما نزيد في حتى شيء اخر. les attaquants عملوا اللي عليهم، الله غالب ما ينجموش، ما تنجمش في ليلة ونهار ملاعب يتهبطوا في طرح كبير وهو بارك ياسر. الوسط نجم نقولوا ça va، عمل اللي عليه، يحيى وموشيلي عملوا طرح باهي كبير. هبوط ايوب بن مشارك بالرسمي هبوط عطاه ال plus، عمل اللي عليه، عمل اللي ينجم يقدو. زكريا العبيدي retard ياسر في الكور، يتمشى. ما عجبنيش الجملة تروح هذا، ما عجبنيش، ومن اول saison ماهوش عجبني par rapport وين كان في ليون. كان اسمه بقدره على الاخر في ليون، وين ولا تو وال niveau اللي وصلوا توا فرق كبير. انت وين والحب فين من الاخر. غازي العايدي حكيت لكم عليه. défenseur ات ال club كيف كيف، عاطف الدخيلي كان حاضر، عمل طرح به، عوض الشرفي احسن تعويض. انا بوتوزة الاخر فيديو، ان شاء الله تكون عجبتك وعجبك ال débrief نتاعي. كان عندك صاحبك ماذا بيك توريه ال débrief نتاعي، تعرف شنو باش تعمل بالضبط. انا ما عليا كان نقول لك تصبح على خير ونشوفك في débrief اخر. بسلامه. Cinéma, nous on baise l'inspecteur, c'est pas des collégiens. On se fait rare comme des Norvégiens, viens pas nous le contredire. On va rentrer en guerre, je peux rentrer chez ta mère. Une